انتم تدرون هاي اغرب لفه برجر ممكن تجربونها بحياتكم؟ تخيلوا وياي دونات وبرجر لحم عراقي، يعني ال mix بيناتهم راح يكون كلش خرافي. مو بس هاي، عندهم اليوفو برجر بس شكلها واحدة يشهي. مبدئيا المطبخ مفتوح قدام العين، يعني تقدرون تشوفون طلبكم شلون يتجهز من الصفر. الصراحة نظافة المطبخ جدا عالية. طبعا مختصين بال big sandwich and chicken sandwich، وبكل انواع البرجر اللي تخطر على بالكم راح تحصلوها عندهم. وعندهم ثلاث انواع بوكسات، واحد اطيب من الثاني. الصراحة انا احب التشيتوس فطلبته. اكيد طلبت لفتي المفضلة black buffalo chicken، طعمها كان كلش رهيب. هاي Nashville chicken. اول شيء بيجي ال coleslaw، jalapeño، طبعا هاي العشاق الحار. بعدين بيجي ال tender المعمول بخلطه ال Nashville السرية تبعتنا. هسه صار طلبنا جاهز. اول شيء حبلش وياكم بالشيتوس box، كان كلش رهيب وطيب. الدونات برجر واليوفو شنو احكي لكم ما ادري، يعني فد شيء خطير، يعني هم تاكل حلاوة وهم برجر لحم عراقي. وضروري اذا جيتوا لا تنسون تجربون الدونات برجر واليوفو برجر، راح تكون تجربه كلش مختلفة. اكيد تختارون finger اللي بالكم، سواء curly او ال fresh fries. اما سلطة الشاورما والحلوم فد شيء خيالي. جلساتهم كلش حلوة وكبيره وبيها مساحة واسعة من الخصوصيه، مثل ما شفتوا تقدرون تاخذون راحتكم انتم وعوائلكم. وعندهم توصيل مجاني للمناطق المجاورة لليرموك، وبنفس الوقت عندهم خصم 15% للطلاب والموظفين. عنوان المطعم بغداد اليرموك، الاربع شوارع، مقابل شارع المركز. انا عمر حلمي، ولا تنسون تتابعوني.